تعالوا نشوف السؤال ده مع بعضينا كده. A child 6 years old witnessed to have loss of consciousness for 6 minutes. طفل عنده 6 سنين فقد الوعي لمدة 6 دقايق بعد ما ادى هيستوري في هيستوري اوف هيد تروما، يعني حصل له فقدان الوعي بعد الهيد تروما. otherwise he is good now، يعني دلوقتي هو كويس، هو بس قالوا ان لمدة 6 دقايق فقد الوعي. نعمل له ايه ده؟ الإجابة النموذجية في الحالة دي طالما البني آدم واعي مرة أخرى وكونشس ومفيش أي مشاكل وحاجة حصلت temporary كده، إن إحنا نقعده under إيه observation for 6 hours في الإي آر عندنا admit و observe ل6 ساعات. طالما هو بقى جود دلوقتي، لو في أي ساينس أو سيمتومز أو حاجة هندخل إيه على طبعا further more sophisticated steps زي السي تي والى اخره. لكن طالما هو بقى كويس ممكن تكون حاجه مجرد temporary وهتعدي. فدائما لو في الهيد تروما لو في هيستوري في الهيد تروما والعيان فايق تماما دلوقتي، نوبزرف 6 ساعات ونشوف هيديتيريوريت ولا هتتحسن ولا يفضل زي ما هو، ونشوف الوضع عامل ازاي، وبيزد على كده نقدر ناخد القرار في الانفستيجيشنز والحاجات اللي بعد كده. Which statement is true about urticaria وانجيديما؟ هو حاطط مجموعة حاجات is rare allergic disorder in children. طبعا ده غلط، هو بيدور على الإجابة الصح، فطبعا دي very common. Not caused by local contact with allergen، طبعا دي غلط. Food allergy is common absolutely yes، أشهر حاجة معاها الطفل ياكل أكلة معينة أو البني آدم عامة، يعني هو بيتكلم عامة ياخد أكلة معينة، شيل فيش مشهور معاه او شوكولاته، في على حسب الواحد عنده حساسيه من فالفود الرجي از فيري كومن عندهم الحقيقه. مجموعه الارتيكاريا والانجيديما، الفود الرجي من الحاجات، ودي صوره نفس الليجنز بتاعتها بشكل الارتيكاريا اهوت الويلز بتاعتها والايديما السبكوتينيوس ايديما اللي موجوده دهيت. الالرجي للفود زي ما قلنا من الحاجات الرئيسيه. اورال انتي هيستامينكس والليكوتراين ريسبتور انتاجونست زي المونتيولوكاست، واورال كورتيكوستيرويد should be reserved for refractory cases and prescribed for very limited course. يعني انا اساس علاجها باختصار اورال انتي هيستامينكس بلس اور ماينس ليكوتراين ريسبتور انتاجونستس. بالنسبه للاورال كورتيكوستيرويدز احنا بنخليها بس للريفراكتوري كيسز والفيري ليميتد كورس، لان دي حاجه هتطول، فمش معقوله ندي واحد فور ايفر كورتيكوستيرويدز ليها سايد افكتس كتيره قوي. فاحنا غالبا العلاج بيعتمد على الاورال انتي هيستامينكس والليكوتراين ريسبتور انتاجونستس زي المونتيلوكاست. هم دول اساسيات علاجها. لكن باختصار الفود الرجي تعتبر حاجه فيري كومن في حالات الارتيكاريا والانجيديما. دي برضو صوره فود الرجي جامده وارتيكاريا وانجيديما، او في الفيس والايديما في العين اهيت، واضحه جدا جدا سواء الصوره اللي فاتت ارتيكاريا او حاله انجيديما اهي. هنا وعيان 24 سنة came للأوت بيشنت كلينيك with 6 weeks history of fever وبلادي diarrhea وweight loss. الحقيقة ده السؤال ده مكرر، اللي هو typically حالة fever وبلادي diarrhea وweight loss ده يمشي مع، قلنا في الايج ده يمشي مع كرونز ديزيز. اللي بيأكد الكلام ده في حاجات زي انيميا مع الكرونز ديزيز ده كرونيك انفلاميشن، وبتاخد التيرنال إليوم تأثر على البي 12 ابسوربشن، ومع البلادي دايريا ممكن يحصل ايرون ديفيشنسي كمان. فعادي قوي نلاقي عندهم احد انواع الانيمياز. معاهم افتس ألسر مشهوره مع الكرونز ديزيز كاسوشيشن، ومايل تندرنس في الابدومن عشان في ترانسميورال انفلاميشن في الانتستين كله، ولقوا برضو نون كازياتين جرانيولوما في الكولون والريكتم عشان يخلفها على التي بي اللي بتبقى كازياتين، ومعاه السكين ليجن ده. فهو دي غالبا حالة كرونز ومعاه السكين ليجن ده. تيبيكالي هذا الليجن في الشينوفتيبيا بالمنظر ده يتشخص على طول اريثيما نودوزا يوم ما تشوف الليجن ده بعد ستريبت انفكشن مع كرونز ديزيز بعد دراج انتيك ممكن يحصل نلاقي على الشينوفتيبيا الليجن اللي هو اريثيما نودوزا. What is the treatment of acute attacks of Meniere's disease؟
هو المينيرز ديزيز وفي مجموعه محاولات بادويه مختلفه، ولكن حاليا الاكيوت اتاك الحقيقه من احسن الحاجات ليها بكر او انتراماسكولار البروكلوربيرازين. البروكلوربيرازين ده يعني بقى بصراحه صايحه في الشغل بتاعه فيري سبيسيفيك، وبيجيب نتيجه كويسه جدا سواء بكر او انتراماسكولار بروكلوربيرازين. طبعا البكر بيبقى اسهل لانه متاح للبني ادم في اي مكان يجي له الاتاك بتاع المينيرز ديزيز. ده فيري سبيسيفيك، يعني الايبوبروفين ده انتي انفلاماتري عادي، البيتا هيستادين ده ممكن في الكرونيك كيسز، لكن في الاكيوت اتاك البروكلوربيرازين هو اللي الصيحه الرائعه الجميله. فادي شكل البروكلوربيرازين. وعلاج المينيرز ديزيز there is no cure زي ما قلنا for Meniere's disease but drugs can help control الفيرتايجو والنوزيا والفوميتنج اللي حاصلين. في two medicines usually recommended by GPs البروكلوربيرازين والانتي هيستامينكس. الاولاني ده في الاكيوت اتاك helps relieve severe nausea والفوميتنج. الانتي هيستامينز هيلب ريليف المايلد نوزيا والفوميتنج والفيرتايجو كمان. يعني هو التو مين دراجز اللي بيتوصفوا في الاكيوت اتاك اوف مينيرز ديزيز هما البروكلوربيرازين والانتي هيستامينز. اللي بيقال ان البروكلوربيرازين mainly works by depressing الكيموريسبتور تريجر زون اللي هو السي ار تي زي او تي زد. الكيموريسبتور تريجر زون دي هي اللي بتبقى الهدف بتاع البروكلوربيرازين في شغله على الاكيوت اتاك اوف مينيرز ديزيز. معروفه الكيموريسبتور تريجر زون في البرين وازاي هي دي اللي بتؤثر في عمليه الفوميتنج. According to Glasgow Coma Scale for a child عنده 3 years old, what score will you give for this child يعني with eye opening spontaneous؟ يعني معلش اللغة غريبة جدا أكيد، بس هو عاوز يعني يقول الطفل اللي بيعمل spontaneous eye opening دي لوحدها النقطة دي تاخد كام نقطة في الجلاسكو كوما سكور؟ تاخد، لو افكركم بيه تاني ونرجع نحفظ الجدول ده زي اسمنا لان اسئله كتير جدا بتيجي فيه ارجو تحفظوه. في الجلاسكو كوما سكيل ده عندي السبونتينيوس اي اوبننج اهو. السبونتينيوس تاخد كام؟ 4. بيفتحها لوحده ده ويبص عليك ده هياخد 4 نقاط فيها. فهذه الإجابة هنا 4 اللي هي 4 نقط في الجلاسكو كوما سكور للطفل اللي بيعمل سبونتينيوس اي اوبننج. دي تاخد 4 نقط لو هنحسبها كنقاط في السكيل ده. وإلى اللقاء مع الأسئلة القادمة.